السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في فيديو النهاردة ان شاء الله فيديو مهم جدا، لان احنا هنعمل فيه انواع كتير من الفيجر 8 ويف. الويف دي اللي احنا بنستخدمها كتير قوي في مشاريع كتير، واهمها هي استخدامها في الدلايات. نعمل بيها الجزء اللي بيتعلق منه الدلاية او اللي اسمه بيل. ان شاء الله الفيديو يعجبكم. لو في اي حد عنده سؤال او استفسار يسيبه في الكومنتس تحت الفيديو، ويلا بينا نبتدي. الادوات اللي انا هستخدمها النهارده هي ادوات بيسك جدا واساسيه، اللي هي القصافه. معايا القصافه الكبيره ومعايا القصافه الصغيره على حسب السلك اللي احنا هنقصه زي ما احنا متعودين عشان القصافه بتاعتنا ما تبوظش. معايا الزراديه المبرومه، ومعايا كمان الزراديه الناعمه. السلك الغزل او سلك الويف اللي انا هشتغل بيه 3/10 ملفوفة على مكوك زي ما احنا متعودين. ومعايا كمان سلك سواء كان ملي او 8/10. ومعايا هنا ده لزق لزق بتاع الكهرباء، بجيبه من الادوات الكهربائية. هستخدمه هيفيدني جدا في حاجات كتير في الشغل، هيسهل عليا ان شاء الله. هتشوفوا في الفيديو ازاي هستخدمه. ومعايا برضو اعواد الخشبية والخيط اللي انا هستخدمه عشان اوضح عليه الغرزة او النسيج زي ما احنا متعودين قبل ما نطبق على السلك بتاعنا. اول نوع هنشتغله دلوقتي في الفيجر 8 ويف هي النوع اللي بيبقى السلكين البعد ما بينهم او المسافة ما بينهم مستمرة طول الشغل. ان شاء الله هوريكم لما نخلص انا استخدمت الويف دي في ايه كمثال يعني. بس الاول هنشوف ازاي هنشتغل. دلوقتي انا ماسكه العواد الخشبيه بايدي، لان المسافه انا مصغراها، انما لو كانت المسافه ما بين الاسلاك كبيره بستخدم اللزق بتاعي زي ما هستخدمه في انواع تانية من الويف ان شاء الله تيجي معانا في الفيديو. انا بعمل ايه الويف ده؟ اساسه ان احنا بنشتغل على بنلف حوالين السلك الاولاني اللي هو اللي تحت عدد لفات معينة، سواء كان 1 أو 2 أو حتى 5. وبعدين باجي من تحت وبلف حوالين السلك التاني اللي هو الأولاني نفس عدد اللفات، وبرجع تاني أقوم جاية من تحت ولفة حوالين السلك اللي بعديه نفس عدد اللفات. هو دي باختصار جدا الفيجر 8 ويف بتاعتنا في كل أنواعها. بس الاختلافات بتبقى يا اما في عدد اللفات كل مرة، يا اما في عدد عفوا في تشكيل السلك نفسه اللي احنا بنلف عليه او اللي بنعمل عليه الويف. اللي احنا هنشتغل عليه زي ما قلنا دلوقتي هي ان المسافة ما بين السلكين تبقى مستمرة طول الويف، لا بتوسع ولا بتضيق. لو حبيت ان انا اثبت باللزق اثبت، بس بما اني انا هشتغل جزء صغير كتوضيحي، فانا حاسه ان انا مش هحتاج ان انا اثبت في النوع ده او في الويف دي. فهشتغل على طول واحاول ان انا اظبط المسافه ما بين السلكين بنفسي طول ما انا بشتغل. عملت لفتين حوالين السلك اللي تحت، وبعدين باجي من تحت الأسلاك وبعمل لفتين حوالين السلكين اللي فوق، وبعدين باجي تاني من تحت وبعمل لفتين حوالين السلك اللي تحت. اول كام لفه بتبقى مش مظبوطه قوي معايا زي ما انتم شايفين. انا ممكن بعد ما اخلص افك اللفتين الاولانيين دول، او ممكن اسيبهم مفيش مشكله حسب ما كل واحد الشغل هيطلع معاه ازاي. انا هكمل شغل على السلكين دول، وهغير في اعداد اللفات بتاعتي عشان تشوفوا الفرق والافكت المختلف اللي هيديه. انا بحب يبقى الواسع شويه، فبحب ان انا اعمل لفات اكبر على الاسلاك قبل ما انقل على السلك اللي بعديها. بس ده برضو طبعا يرجع لذوق كل واحد ورغبته او المشروع اللي هو بيعمله.
دي القطعة بتاعتي زي ما انتوا شايفين. انا في الاول وفي الاخر كنت عاملاها ضيقة، وفي النص وسعت المسافات او عدد اللفات اللي بعملها على كل سلك. تاني نوع معانا النهاردة هنعمله، انا في رأيي ان ده اسهل انواع الفيجر ايت ويف. هي ان احنا بنشتغل من الاسلاك بتاعتنا من بتوسع من مكان ضيق لمكان اوسع زي ما انتوا شايفين. زي رقم 7 مثلا نقدر نقول، او حرف في. فانا دي بتبقى اسهل حاجه في الشغل. انا بشتغل عادي جدا، زي ما انتم شايفين نفس الغرزه. بس المفروض ان انا اخد بالي منه كويس، ان انا وانا بلف الاسلاك او سلك الويف على السلك بتاعي الاساسي، ما شدش جامد السلك بحيث ان انا اغير الزاويه بتاعه الاسلاك بتاعتي غصب عني وانا بشد جامد عشان ان انا احكم الشغل. لا، انا بوجه السلك الويف بصبعي اكتر او بايدي اكتر، من غير اكتر مما اني بشده، لان انا لو شديت طبيعي ان السلك بتاعي هيتشد معايا وزاويته هتتغير وهيبقى شكله مش مظبوط. زي ما انتم شايفين انا بعمل الاول لفات عاديه الاسلاك جنب بعض بالظبط، وبعدين بعمل بعد دور او دورين ببتدي اوسع المسافه ما بينهم وافتح ما بين الاسلاك، وببتدي زي ما انتم شايفين بصبعي بزق السلك في مكانه، ما بشدش عشان اظبط المسافه ما بينهم ما تتغيرش مع شد السلك وتشكيل الويف بتاعي. وزي ما انتوا شايفين برضو انا بدأت بعدد لفات صغير او ضيق، وبعدين وسعت في النص، وبعدين رجعت تاني لعدد لفات صغير. دلوقتي هنتنقل من اسهل نوع من انواع الويفز بتاعتنا لاصعب واحد فيهم، هو من مكان واسع لمكان ضيق. ده اصعب شيء، لان الاسلاك بتبقى طبعا يعني تبقى عايزة تهرب للمكان الواسع. فده بيخلي الويف بتاعنا يبقى واسع شوية غصب عننا، ما بنعرفش ان احنا نضيقه او نحكمه كويس زي ما بنعمل لما نكون بنعمل بالعكس من الضيق للواسع. عشان كده دايما أو غالبا بيبقى الجزئية دي بتبقى في ظهر الشغل او في ظهر البيل. لما بنيجي نشكل البيل بتبقى من ورا، فما بتبقاش باينه قوي. وبنحاول على قد ما نقدر ان احنا نظبط او نحاول ان احنا نمسك اطراف الاسلاك زي ما هتشوفوا ان شاء الله دلوقتي معايا، عشان نحاول نقلل الفراغات اللي بتحصل في النوع ده من الويف. الكلام عن تشكيل البيل، هي ان شاء الله الفيديو الجاي انا هتكلم بشكل مفصل عن تشكيل البيل او المكان اللي بيتعلق منه الدلاية. فياريت ان شاء الله تشوفوا الفيديو، عشان هيسهل عليا شغل كتير قوي في دلايات وشغل سلاسل. هتبقى سهلة بالنسبة لنا لما نفهم الفكرة بتاعة التشكيل بتاع البيل. زي ما انتم شايفين انا بشكل بنفس الطريقة، بس الفرق ان انا لازم اما اجي اشكل الجزء، زي ما انتم شايفين السلك طبعا هو في الخيط بيبقى مش بيبقى سهل، مش زي السلك، بس بقى ان انا بمسك الجزء اول ما اشكل جزء زي ما انتم شايفين بقوم ماسكاه بصبعي الكبير اللي في الايد التانية، وانا لغاية ما اكمل تشكيل السلك اللي بعديه، وهكذا طول الشغل لغاية ما اخلص الويف بتاعتي، عشان احاول ان انا اقلل من الفراغات اللي بتحصل في الويف في النوع اللي زي ده.
هنيجي على الأسلاك وهنطبق نفس الموضوع. هجيب اللزق بتاعي. زي ما انتم شايفين اللزق ده سهل جدا في استخدامه، في برضو لما اجي اشيله. وببتدي ان انا احط الاسلاك بتاعتي نفس الزاوية اللي انا هعملها. طبعا لما ببقى بشتغل في قطعة او مشروع بيبقى سهل اسهل من كده، لان اطراف الاسلاك دي بتكون موصولة في حاجة زي حجر او بقية الدلاية، فبيبقى اسهل برضو من ان انا اكون بس لزقاها على اللزق بتاعي. بس عشان توضيح الفكرة في الفيديو انا استعنت باللزق عشان اظبط الزاوية اللي انا عايزة اوضح عليها الشغل. هكمل زي ما انتم شايفين انا عملت دلوقتي اهو الزاوية من واسع لضيق، وبعدين بتني اطراف الاسلاك بتاعتي عشان تسهل عليا ان انا ادخل سلك الويف. وده مش هيفرق معايا في الزاوية بتاعت الشغل بتاعتي، لان زي ما انتم شايفين انا تنيتها في طرف الاسلاك خالص، في الجزء البعيد اصلا عن الشغل الويف بتاعي. بجيب السلك من تحت زي ما احنا متعودين دايما، وببتدي الف لفة واتنين، وبعدين بمسكها زي ما انتم شايفين مثبتها بصبعي، وبعدين باجي الناحية التانية والف لفة واتنين. انا برضو ان شاء الله هغير في اعداد اللفات عشان تشوفوا الفرق برضو ما بين تأثير كل واحد والشكل المختلف لكل فراغ، للفراغات اللي ما بين الويف. بس اهم حاجة في الجزئية دي هي ازاي نثبت السلك اللي احنا بنشتغله طول ما احنا شغالين، عشان نقلل الفراغات اللي بتحصل في النوع ده من الويف. دلوقتي انا خلصت الويف بتاعي، هبتدي ان انا اشيل اللزق بتاعي. زي ما انتم شايفين سهل جدا ان انا اشيله، لانه عامل زي الورق مش زي السلوتيب. ده هيبقى اسهل بكتير من السلوتيب او اللزق التيب الشفاف، لانه ما بيلزقش قوي زي التاني. وفي نفس الوقت برضو انصح ان احنا ما نسيبش اللزق ده على السلك كتير، لانه ممكن لو قعد فترة لما بيتشال بيسيب اثار شوية فيها تلزيق او زي عرة شوية على الاسلاك. فياريت اول ما نخلص الشغل على طول نشيل اللزق بتاعنا. نيجي بقى لرابع نوع معانا من الويف، هي الشغل الفيجر 8 ويف على 3 اسلاك. احنا كل ده كنا شغالين على سلكين، انا هشتغل على 3 اسلاك. والثلاث اسلاك ده هنطبق عليهم، يعني ممكن نطبق عليهم نفس اللي احنا عملناه في الثلاث انواع ويفز اللي قبل كده، اللي هو سواء يكون المسافة مستمرة او المسافة من ضيق على واسع او من واسع على ضيق. هي نفس الطريقة بالظبط. انا بجيب الاسلاك واحطهم جنب بعض. اهم حاجة يبقى المسافة ما بين، يبقى السلك اللي في النص يبقى بالظبط بالنص ما بين السلكين التانيين. زي ما انتم شايفين انا بعمل لفة او لفتين او حسب عدد اللفات اللي انا هعملها على السلك الاولاني اللي على الطرف، وبعدين باجي على السلك اللي في النص كأني هكمل كأنه على سلكين اتنين، بس هعمل لفة واحدة بس، وبعدين برجع اكمل على السلك التالت عدد اللفات اللي انا عايزاه. السلك اللي في النص ما بزودش عن لفة او لفتين بالكتير جدا، ده لما يكون مثلا هعمل 5 لفات على
الاسلاك اللي على الطرف هعمل على في النص مثلا ممكن اعمل لفتين، ما زودش عن كده، لان زي ما انتوا شايفين السلك اللي في النص بلف عليه لفات اكتر من الاسلاك الجانبيه. يعني انا كل ما اجي بشتغل على الاسلاك الجانبيه مثلا بفوت عليها بالويف مره، لا انا بفوت بمرتين على السلك اللي في النص، مره وانا من اليمين للشمال ومره من الشمال لليمين. فعشان كده عشان الويف يبقى منتظم وشكله يعني يبقوا ماشيين مع بعض، ما يبقاش فيه لو زودت عدد اللفات على السلك اللي في النص هيبقى طالع معايا السلك اللي في النص واللي يبقى عامل زي المثلث. يا رب يكون الكلام واضح. انا ان شاء الله يكون الشغل في الفيديو يوضح لكم الصورة. رابع نوع من انواع الويف الفيجر 8 ويف بتاعنا هو اللي على 4 اسلاك. اللي على 4 اسلاك له طرق كتيرة جدا ممكن نغير فيها جدا، لان انا بتعامل مع الاسلاك دي على ان هما جهتين، جهة فيها سلكين وجهة فيها سلكين. بشتغل على كل جهة لوحدها وبعدين بنقل على الجهة التانية بلفة من تحت، وهو ده الفيجر 8 ويف. فانا ممكن الويف اللي انا بعمله على الاتنين مع بعض نغيره. يعني ممكن نستخدم اي نوع ويف على سلكين مع بعض ونشتغلهم، وبعدين نبتدي ننقل على الناحية التانية ونعمل نفس الويف. انا هنا عاملة ويف سهل جدا، اللي هو لفة حوالين السلك اللي تحت، وبعدين لفة حوالين السلكين مع بعض، وبعدين لفة حوالين السلك اللي فوق، وبعدين بنقل على الناحية التانية من تحت، واعمل نفس الموضوع، اكرر نفس الموضوع زي ما انتم شايفين دلوقتي، واعمل لفة حوالين السلك اللي فوق لوحده، ولفة حوالين السلكين الاتنين مع بعض، ولفة حوالين السلك اللي تحت لوحده، وبعدين بنقل على الناحية التانية. ممكن تكون بتلخبط شوية، بس لو اشتغلناها يعني لمدة 1 سنتي يعني هتبقى سهلة جدا بالنسبة لنا. ده انا كنت دلاية كنت عاملاها في فيديو قبل كده زي ما انتم شايفين، وكنت عاملة فيها مستخدمة 4 اسلاك زي ما احنا بنشتغل دلوقتي. بظبط الاسلاك بتاعتي واظبط الزاويه بتاعتي، وبرضو لو حبيت ان انا اعمل الويف دي يبقى مسافه مستمره ما بين الاسلاك، او من ضيق لواسع او من واسع لضيق، برضو هنطبق عليها نفس اللي احنا طبقناه على اول 3 انواع من الويف، بس الاختلاف هيبقى على 4 اسلاك مش 2 بس. فزي ما انتم شايفين بعمل لفه حوالين السلك اللي تحت، بعدين لفة حوالين السلكين مع بعض، بعدين لفة حوالين السلك اللي فوق لوحده، دي اول جهة، وبعدين بنقل على الجهة التانية بلفة من تحت، واعمل لفة حوالين السلك اللي فوق، وبعدين لفة حوالين السلكين اللي فوق مع بعض، وبعدين لفة حوالين السلك اللي تحت لوحده. وهو ده التكرار بتاعي، وبفضل اكمل. ممكن اغير في هغير برضو في عدد اللفات، ان انا ممكن اعمل على، يعني مثلا دلوقتي انا بعمل لفة حوالين السلك اللي تحت، هعمل لفتين حوالين السلك اللي تحت، لفتين حوالين السلكين مع بعض، لفتين حوالين السلك اللي فوق لوحده، وبعدين بنقل على الجهة التانية اكرر لفتين حوالين السلك اللي فوق، ولفتين حوالين السلكين مع بعض، ولفتين حوالين السلك اللي تحت لوحده.
انا زي ما انتم شايفين عملت في الاول وفي الاخر لفة واحدة، وفي النص عملت لفتين. دلوقتي اخر ويف معانا هي عبارة عن 6 اسلاك، هنطبق عليها نفس بالظبط اللي احنا عملناه في ال4 اسلاك، بس انا حبيت ان انا اوضحها عشان اقول لكم ان ممكن نعمل عدد اسلاك لا متناهي. بس طبعا الشكل بيختلف، يعني زي ما انتوا هتشوفوا هتلاقي الشكل يعني فيه ضخامة شوية، او يعني مش رقيق زي الاسلاك التانية. بس ده طبعا يرجع لذوق كل واحد والنوع المشروع اللي احنا بنشتغل. ممكن يبقى فيه مشروع يتطلب مننا ان احنا نعمل حاجة تكون فيها يعني شغل شوية ويبقى للقطعة جسم، يعني ما تبقاش رقيقة، ما تبقاش بسيطة، يبقى عندنا كل الاختيارات اللي احنا ممكن نعملها. زي ما انتم شايفين انا عملت نفس اللي انا عملته في الويف اللي قبليها، مع فرق ان انا زودت سلك زيادة. فزي ما انتم هتشوفوا هنبتدي مع بعض دلوقتي تاني اهو. لفة حوالين السلك اللي تحت لوحده، دي جهة اللي فيها 3 اسلاك، وبعدين لفة حوالين السلكين مع بعض، هطلع ما بينهم واعمل لفة حوالين السلكين اللي فوق مع بعض، وبعدين هعمل لفة حوالين السلك اللي فوق لوحده. وانا كده خلصت الجهة الاولانية، وهبتدي انقل على الجهة التانية، اعمل لفة حوالين السلك اللي فوق ولفة حوالين السلكين اللي فوق مع بعض، واطلع ما بينهم اعمل لفة حوالين السلكين اللي تحت مع بعض، وبعدين اطلع ما بينهم واعمل لفة حوالين السلك اللي تحت لوحده. هظبط الاسلاك بتاعتي واظبط يبقوا مع بعض، كل جهة فيها 3 اسلاك. اهم حاجة ان انا ابتدي باسلاك متظبطة جنب بعض ومنتظمة، ما فيهاش تنايات، عشان الشكل يبقى في النهاية شكله متقن ونضيف. بعمل لفة حوالين السلك اللي تحت لوحده، وبعدين لفة حوالين السلكين اللي تحت مع بعض، بطلع ما بينهم واعمل لفة حوالين السلكين اللي فوق مع بعض، بطلع ما بينهم واعمل لفة حوالين السلك اللي فوق لوحده. وهو ده خلصت الجهة دي. ببتدي انقل على الجهة التانية بلفة من تحت، واعمل لفة حوالين السلك اللي فوق لوحده، لفة حوالين السلكين اللي فوق مع بعض، واعمل اطلع ما بينهم واعمل لفة حوالين السلكين اللي تحت مع بعض، بعدين لفة حوالين السلك اللي تحت لوحده. ببتدي اكمل، بفضل اكمل على النظام ده لغاية ما اوصل للطول اللي انا عايزاه. وانا برضو هغير ان شاء الله، وهعمل بدل لفة واحدة لفتين على كل بدل كل لفة مكانها لفتين، عشان اوريكم برضو الفرق في الشكل اللي هيحصل بعد ما اغير عدد اللفات بتاعتي. وبكده بقى خلصنا الفيديو بتاع النهاردة. معلش الفيديو بتاع النهاردة ممكن يبان ان هو يلخبط شوية، بس نصيحتي ان اللي لسه بيبتدي شغل الويف يجي على كل غرزة او كل نوع من انواع الويف، سواء اللي احنا عملناه في الفيديو النهاردة او ال3 فيديوهات اللي احنا عملناهم قبل كده،
ويبتدي يمسك الاسلاك ويفضل يمسك غرزة ورا غرزة يشتغلها لغاية ما يحس ان هو اتقنها وفهم الاتجاه بتاع الاسلاك رايحة منين جاية فين. ده هيساعد بعد كده الواحد بيشتغل اي مشروع، هيبقى بالنسبة له سهل جدا ان هو يحدد نوع الويف اللي هو هيشتغل بيه. ان شاء الله الفيديو يكون واضح. ولو اي حد عنده سؤال يا ريت يسيبه في الكومنتس تحت الفيديو، وان شاء الله انا هرد عليه. واشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.